Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-Mufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la deuxième partie de la page 98 concernant les exercices d'approfondissement et de recherche, la multiplication et la division des nombres décimaux relatifs. Donc on passe à la page de travail. Donc aujourd'hui on va étudier le سيني. هاد لا لوسون هادي عندها علاقة كبيرة ومهمة جدا بالنسبة لو سيني ديال لو ريزولتا فينال ديال لا ملتيبليكاسيون بيان لا ديفيزيون، وبالتالي هما خصو دي زيكزيرسيس لو سيني لأن كيعرفوا بأن لو سيني تري امبورطون. ولهذا هاد لي زيكزيرسيس من l'exercice 24 حتى l'exercice 29 كلهم كيتكلموا على لو سيني ديال لا multiplication et la division. Donc on va commencer par l'exercice 24, déterminer les signes des nombres décimaux relatifs A et B et C, sachant que إذا هنايا خصنا نحددوا لو سيني دو A. كي داير الإشارة ديال A c'est un nombre كنقولوا c'est un nombre inconnu مجهول، ما عرفناش شنو كيساوي، ولكن شنو هي الاشاره نتاعو. ولكن هما شنو عطاونا هنا؟ عطاونا لو ريزولتا نتاع هاد لا ملتيبليكاسيون كتعطينا ان نومبر نيجاتيف. اذا بما ان هادي كتعطينا هاد لا ملتيبليكاسيون كتعطينا ان نومبر نيجاتيف، شنو خصنا نديرو؟ خصنا نجيو نحسبوا شحال عندنا ديال لي سيني موا. دونك عندنا 1 2 3. اذا لو نومبر دو سيني موا اللي عندنا في الأعداد المعلومة عندنا 3 وحنا كنعرفوا لو أنه ما كانش عندنا لو أ ودرنا لا ملتيبليكاسيون غتعطينا ان نومبر نيجاتيف. يعني شنو خصو يكون؟ لو سيني دو أ دو إتر بوزيتيف. علاش؟ باش نحافظوا على لامبير، لو نومبر دو سيني أمبير. بما أن لو نومبر دو سيني 3 أمبير خصنا نحافظوا عليه، إذن هذا دو إتر بوزيتيف فورسيمون. إذا le signe de A est positif. Le signe de A est plus, c'est-à-dire positif. يعني forcément خصو ياخد le signe plus. إلا عطيناه le signe moins غادي يوليو عندنا 4 ديال لي سيني موا، و4 ديال لي سيني موا سي ان نومبر بير، إذا غتعطينا ان نومبر ريزولتا بوزيتيف. ندوزو la deuxième expression. نجيو نحسبوا شحال عندنا د لي سيني موا. دونك كاين عندنا 1 وكاين عندنا 2، ولكن اتونسيون دابا هاد لو سيني هذا راه ماشي ديال لو بي، هذا سيني خارج بي سي ان نومبر انكوني، لو سيني ديالو راه داخل فيه. لهذا il faut différencier entre moins و لو سيني ديال بي. دابا كاين اللي تقول له عطيني لو سيني ديال بي يقول لك موان. لا، حنا بي ما عارفينوش شنو كيساوي. علاش؟ لان يقدر بي يكون كيساوي ناقص 2. اذا هنا في هذه الحاله غادي داك الناقص غتكون وعاد بي عنده ناقص 2، وبالتالي غادي يوليو عندنا اذا بي عنده لو سيني موا الا كان عنده فريمون سيني موا. ولهذا il faut différencier entre هاد لو سيني et le signe de B اللي هو سي ان نومبر انكوني. دونك دابا شحال عندنا د لي سيني موا؟ عندنا 2. إذا باش الريزولتا تعطينا الريزولتا دو ملتيبليكاسيون نيجاتيف خصنا بي يكون نيجاتيف. علاش؟ باش يوليو عندنا 3 ديال لي سيني موا، 2 لي سيني موا هما عندنا باينين واضحين ظاهرين، وواحد خصو يكون عند بي. إذا بي باش هاد النتيجة هادي تكون موجبة خصنا لو سيني دو بي doit être négatif et moins. Donc هنايا l'expression suivante عطاونا 2 بي اس ولكن بي حنا عارفينو شنو قلنا لو سيني دو بي. دونك بي بوزيتيف، بي راه هنايا إلي بوزيتيف. إذا بقى لينا أننا نحددو لو سيني دو سي. إذا شحال عندنا د لي سيني موا؟ عندنا 1 وعندنا 2. بي لقيناه بأنه بوزيتيف،
والنتيجة بوزيتيف. دابا كيبقى كاين اللي غادي يقول بأن بي ما عندها علاقة بهذه. ممكن نو باردون بي نيجاتيف. دونك اكسكوزي موا نحسب لي دونك بي سي ان نومبر نيجاتيف، وبالتالي كاين عندنا سيني موا هنا وسيني موا هنا وسيني يعطيه لينا بي، لأن بي أنا غنعتبر بي سي لو ميم. إذا بي من خلال ليكسبرسيون بريسيدونت لقيناه بأنه نيجاتيف. إذا بما أن بي نيجاتيف، إذا شحال عندنا لي سيني موا؟ 3. الريزولتا بوزيتيف. إذا بما أن لو ريزولتا est un nombre positif، يعني سي doit être négatif باش يعطينا لو تروازيام نوم لو كاتريام سيني موا، باش يوليو عندنا 4 ديال لي سيني موا. جوج لي سيني موا هما واحد لو سيني موا ديال بي، وواحد لو سيني موا خصو يعطيه لينا السي باش يوليو عندنا 4، وبالتالي باش النتيجة تكون بوزيتيف. c'est-à-dire que le signe de C est moins. D'accord? Donc هذا بالنسبة l'exercice 24. On passe à l'exercice 25. Déterminer les signes des nombres décimaux relatifs x, y, z tels que. إذا la même chose. إذا هذا التمرين بحال هذا، غير فقط هنا زادوا لينا القسمة، وحنايا غادي نعتبروا القسمة بحال الضرب. يعني غادي نحسبوا لي سيني موان ديال كلشي قسمة وضرب. إذا عندنا 1 2 3 4، هادو لي سيني موان اللي ظاهرين 4. الريزولتا بوزيتيف. إذا بما أن الريزولتا بوزيتيف وحنا عندنا 4 ديال لي سيني موان، والعدد 4 سي ان نومبر بير، إذا ما نحتاجينش سيني موان آخر، إلا إكس خصو يكون بوزيتيف. إذا لو سيني دو إكس، لو سيني دو إكس الإشارة نتاع إكس إي موان إي بلوس عندو الإشارة موجبة، أو لا إكس إي ان نومبر بوزيتيف فورسيمون. علاش؟ لأن عندنا النتيجة بوزيتيف هاد لي سيني موان. إلا درنا لون موان غادي يولي النتيجة غتولي سالبة. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس ليكسبرسيون سيفونت ونحسبو لي سيني موان. عندنا 1 2 3. إذا النتيجة نيجاتيف. إذا إيكغيك شنو خصو يكون؟ خصو يكون عندو سيني بوزيتيف. علاش؟ لأن عندنا 3 ديال لي سيني موان، و3 ديال لي سيني موان كيأهلو هاد ليكسبرسيون باش تكون النتيجة سالبة. أما إلا زدنا سيني موان ديال إيكغيك غادي تعطينا نتيجة موجبة، وبالتالي لو سيني دو إيكغيك إي بوزيتيف. ما خصوش يكون نيجاتيف باش ما يأثر ليناش على النتيجة النيجاتيف، حيت 3. زد. دونك هنايا زد عندنا 1 2 3، النتيجة بوزيتيف. 3 ديال لي سيني موان كيعطيونا نتيجة نيجاتيف. إذا هاد زد باردون كاين واحد آخر، اكسكوزي موا. دونك هنايا كاين 1، ولكن هذا خارج على الزد كما قلنا في البداية. إذا 1 2 3 4، إذا 4 ديال لي سيني موان. إذا 4 ديال لي سيني موان راه كيعطيونا نتيجة بوزيتيف. إذا الزد خصو يكون بوزيتيف، ما خصوش يكون نيجاتيف. إلا الزد كان عدد نيجاتيف غادي يزيد يخرج لينا لو سيني موان الخامس، و سيني موان 5 كيعطينا نتيجة نيجاتيف. دونك لو سيني دو زد est positif. D'accord. دونك هذا ليكزيرسيس، هذا التمارين كتفهم مزيان الدور ديال لو سيني، وكذلك بالنسبه لهنا كتفهمك شنو هو المجهول. لو سيني موا هذا اكسترن، اما الزد يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب. دونك ليكزيرسيس 26 سون فير اوكان كالكول، بلا ما نديرو حتى شي كالكول. دوني لو سيني دو شاكان دي نومبر ا بي سي. دابا هنا غادي نقلبو على لو سيني ريزولتا، يعني الإشارة النتيجة. شحال عندي في النتيجة غادي تكون الإشارة. إذن غادي نجي نحسب لي سيني. كتلاحظوا كنركزوا غير على لي سيني موان، لأن الموان هو الخطير في الرياضيات. 1 2 عندي كلشي هادشي فيه دي ملتيبليكاسيون. إذن شنو هي النتيجة؟ لو سيني فينال غادي يكون بلوس. علاش؟ لأن عندي 2 لي سيني موان.
جوج سي ان نومبر بير، عدد زوجي، عدد لي سيني موان زوجي. هنايا في ليكسبرسيون سيفونت عندي واحد جوج ثلاثة، لو عندي كلشي ملتيبليكاسيون. اتونسيون خصنا نديرو الاحتياط في هاد القضية، راه خصني كلشي يكون فيه ملتيبليكاسيون أو لا ديفيزيون، حتى لا ديفيزيون كتخدم فيها كيما شفنا في هاد لي زيكزيرسيس. إذا هنايا واحد جوج ثلاثة، إذا شنو هي النتيجة ديال لو سيني؟ سي ان سيني موان سون فير لو كالكول، بلا ما نحسب. إلا مشيتي للكالكولاتريس وضربتي هادي في هادي في هادي في هادي غتعطيك عدد سالب، وبالتالي لو سيني للنتيجة هو موان. نجيو ليكسبرسيون سيفونت، نتأكدو واش عندنا دي ملتيبليكاسيون. كلشي دي ملتيبليكاسيون، واحد جوج ثلاثة أربعة. إذا عندنا ربعة ديال لي سيني موان. ربعة سي ان نومبر بير، عدد زوجي، إذا لو سيني ريزولتا غادي يكون بلوس. On passe à l'exercice 27. A est un nombre décimal relatif. إذا فاش كيقولوا A est un nombre décimal relatif شنو معناتو؟ يقدر يكون نيجاتيف كما يمكن يكون بوزيتيف. Quel est le signe de moins A؟ هنايا le signe de moins A c'est l'inverse du signe de A. يعني إلا كان عندي A بوزيتيف لو سيني دو A نيجاتيف، وإلا كان عندي A نيجاتيف لو سيني دو A بوزيتيف. إذا كيسكون فا دير؟ إي لانفيرس ولا إي لوبوزي. غادي نقولو لوبوزي دو A. ديجا قرينا كلمة أوبوزي، إي لوبوزي دو A تو سامبلومون. وإلا بغيتي تزيد تفصل أكثر غادي تقول سي، غادي دير جوج حالات. هنايا كونديسيون لأن ما قالوش لينا واش أ لو كان قالوا لينا أ بوزيتيف غادي نقولو أ غادي يولي ناقص أ غتكون نيجاتيف. لو كان قالوا لينا أ نيجاتيف غادي نقولو بأن ناقص أ غادي تولي بوزيتيف. ولكن هما قالوا لنا أونتيي رولاتيف، يقدر يكون سالب. مثلا إلا كان جوج ناقص هنا غتعطينا ناقص جوج يعني ولا سالب. وإلا كان ناقص جوج سالب غادي ندخلو عليه ناقص اخر غادي يولي موجب. إذا نمشيو لا دوزيام كيسيون. لو برودوي دو موان أ فوا موان أ فوا موان أ إي بوزيتيف. كيل إي لو سيني دو أ؟ داكوغ. إذا قالوا لنا هذا في الريزولتا نتاعو، هذا لو برودوي كيعطينا نتيجة نيجاتيف، كيعطينا بوزيتيف. نجيو نحسبو شحال ديال لي سيني موان. عندنا واحد جوج ثلاثة، دونك ثلاثة. هاد ثلاثة دابا ديال لي سيني خارجين. دابا إلا كان أ بوزيتيف، إلا كان أ لنفرض أن أ بوزيتيف، إلا كان أ موجب بوزيتيف يعني أن الريزولتا هادي شنو غادي تكون؟ غتكون ان ريزولتا نيجاتيف. علاش؟ لأن عندنا 3 سيني موان. ولكن إلا كان أ، كنهضرو دابا على أ، ما كنهضروش على لو ريزولتا، كنهضرو على أ. إلا كان أ نيجاتيف ديك الساعة غادي يعطينا أ الأول غيعطينا سيني موان، وهذا غيعطينا سيني موان، وهذا غيعطينا سيني موان. شحال ولاو عندنا لي سيني موان؟ ولاو عندنا 6. داكوغ. دونك 3 هاهما ظاهرين و3 داخلين في العدد أ اللي هو نيجاتيف. إذا النتيجة غتكون بوزيتيف. يعني شنو هو لو سيني دو أ؟ دونك أ إت ان نومبر نيجاتيف. دونك أ إت ان نومبر نيجاتيف مادام لو ريزولتا بوزيتيف. دونك هنايا إلا بغينا نعطيو ان اكزومبل غناخدو أ مثلا جوج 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 ناقص جوج ناقص جوج ناقص جوج كتعطينا ناقص 8. إذن ولكن إلا خدينا أ نيجاتيف، دونك باش نعطيو اكزومبل مثلا أ نيجاتيف ناخدوه ناقص جوج. إذن عندي ناقص أ غادي نعوضو بناقص جوج مضروبة ناقص أ غنعوضو بناقص جوج ثم ناقص جوج. هذا هو الأ. أنا دابا هاد الأ هو اللي عوضت. أما الناقص اللي عندي تما هذيك راها أصلية، هذيك أصلا كاينة. إذا دابا لاحظوا شحال عندنا د لي موان. عندنا جوج 4 6. إذا النتيجة غتكون بوزيتيف.
علاش دابا فورسيمون خصو يكون عدد سالب. خذوا اللي بغيتي، ولكن انا غير حديت ان اكزومبل ديال موان 2. On passe à l'exercice 28. Déterminer les signes des nombres A, B et C sachant que. هنا غادي نحددوا الإشارة نتاع A و B و C علما أن A et A fois B ont le même signe. إذن غادي نحددوا الإشارة نتاع A والإشارة نتاع B بحيث A و A مضروبة في B خصهم يكونوا عندهم نفس الإشارة. فاش كنقولوا نفس الإشارة يعني يا إما بجوج موجبين يا إما بجوج سالبين. هنايا غادي نديرو ان طابلو لأن هاد العملية ماشي سهلة. غادي ناخدو A وغادي ناخدو B وغادي ناخدو A فوا B وغندرسو جميع الاحتمالات. غناخدو الاحتمال ديال A بوزيتيف و B بوزيتيف، A بوزيتيف و B نيجاتيف، A نيجاتيف و B بوزيتيف، A نيجاتيف و B نيجاتيف. دونك هادو هما الاحتمالات الواردة. فإلا كان A بوزيتيف و B بوزيتيف الجداء ديالهم شنو غيكون؟ غيكون حتى هو بوزيتيف. وإلا كان هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف A فوا B، دابا هادي راه هي A فوا B كنكتبوها A B ولكن هي A فوا B. هذا بوزيتيف هذا نيجاتيف، الريزولتا غادي تكون نيجاتيف. هنايا هذا نيجاتيف هذا بوزيتيف، الريزولتا نيجاتيف. هذا نيجاتيف نيجاتيف غتعطينا بوزيتيف. غادي نجيو نقلبو وقتاش A فوا B مع B عندهم مع A عندهم لو ميم سيني. إذا ها هي الحالة الأولى. إذا الحالة الأولى عندهم لو ميم سيني، ثم عندنا هاد الحالة عندهم لو ميم سيني. إذا شنو هي الإشارة نتاع A و B باش يتحقق هاد الشرط هذا؟ يعني يا إما خصهم يكونوا A و B، يعني شنو هما الحالات اللي عندنا؟ الحالة الأولى A بوزيتيف كبر من صفر، أولا غادي نكتبو منكتبوش هكا لأن هكا صديغونج تلمد. A بوزيتيف و B بوزيتيف. إلا كانت عندنا هاد الحالة فهاد A مع A فوا B بوزيتيف. الحالة الثانية هو فاش كيكون A نيجاتيف و B بوزيتيف. دونك هاد الحالة هادو هما جوج حالات فقط اللي كيكون عندنا A و A فوا B لو ميم سين. أما إلا خدينا مثلا A بوزيتيف و B نيجاتيف ما كيكونوش عندنا لو ميم سين، كتكون عندنا A بوزيتيف. ولكن الخلاصة هاد التمرين هذا B كيما بغا يكون B خصو يكون بوزيتيف و A كيما بغا يكون. لاحظوا B خصو يكون بوزيتيف. علاش؟ باش ما يأثرش لينا على الإشارة. B doit être toujours positif. نلاحظوا B خصو غير يكون بوزيتيف. A خدو نيجاتيف ولا خدو بوزيتيف هذاك نظر كيما بغيتي تاخد A، ولكن B doit être positif. إلا بغيتي تحقق هذا الشرط ديال A et A fois B ont le même signe. دونك غادي نمشيو للحالة الثانية. الحالة الثانية عندنا A et A fois B fois C ont le signe contraire. إذا هنايا غادي ندرسو عاوتاني الحالة الثانية. غناخدو A وغناخدو B وغناخدو C وغادي ناخدو A فوا B فوا C وندرسو لي سيني. هنا غادي ندرسو بزاف ديال لي سيني، 8 ديال الحالات. دونك بلا هاد الطابلو هذا سي طري ديفيسيل باش تدرس الإشارات. دونك عندنا 2 4 6 7 8 د الحالات. نشوفو يعني إلا كان عندنا A بوزيتيف وإلا كان عندنا A نيجاتيف. A بوزيتيف و B بوزيتيف وهنايا C يقدر يكون نيجاتيف يقدر يكون بوزيتيف، ويقدر يكون B نيجاتيف وهذا عاوتاني نيجاتيف بوزيتيف. هذه الحالة اللي كيكون فيها A بوزيتيف. راه شوفوا إلا كان A نيجاتيف
عاوتاني عندنا بلوس بلوس موان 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 بلوس موان بلوس. إذا ها حنا هادو هما جميع الاحتمالات ديال أ و بي. إذا أ موجب بي موجب سي سالب. ما تلقاش شي حالة كتشبه الأخرى. دابا راه نحسبو أ فوا بي فوا سي. أ فوا بي فوا سي عندنا شحال لي سينيمو؟ عندنا واحد، إذا النتيجة نيجاتيف. هنا كلشي بوزيتيف، إذا النتيجة بوزيتيف. هنا عندنا جوج لي سينيمو، إذا عندنا الجداء غادي يكون بوزيتيف. هنا واحد لو سينيمو، النتيجة غتكون نيجاتيف. هنا جوج لي سينيمو، النتيجة بوزيتيف. هنا سينيمو واحد، إذا النتيجة نيجاتيف. هنا ثلاثة لي سينيمو، إذا نتيجة الجداء غيكون نيجاتيف. حتى هادي كاينة هنا موان، إذا هنا بوزيتيف. دابا غادي نجيو نقلبو على شنو قالو لنا. أ إي أ فوا بي فوا سي سيني كونترير. إذا وقتاش عندنا أ و أ فوا بي فوا سي عندهم دي سيني كونترير؟ ها الحالة الأولى. هادي لا، هادي زون لو ميم سين. هنا عندهم لو ميم سين، هنا سيني كونترير. هنا ils ont des signes contraires. هنا ils ont des mêmes signes. هنا ميم سين، هنا سيني كونترير. إذا عندنا 4 ديال لي كا. إذا هادو هما. إذا فاش كيكون أ بوزيتيف بي بوزيتيف سي نيجاتيف، النتيجة هي هادي. إذا بلا ما نعاود نكتب أنا هذا. إذا هادي الحالة الأولى، الحالة الثانية، الثالثة والرابعة. بلا هاد الطابلو هذا سي تري ديفيسيل باش تدرس هاد الإشارات. هادو هما الاحتمالات الواردة باش يكون عندنا أ إي أ فوا بي فوا سي لو ميم سين. لي زوطخ عندنا دي سيني دي كونترير، الآخرين غيكون عندنا لو ميم سين. غادي نمشيو لا تروازيام. دونك عاوتاني غادي نحطو كيما قبيله أ بي سي ثم أ فوا سي، ندرسو الإشارة د أ فوا سي ثم بي فوا سي، ونشوفو وقتاش عندهم هادو بجوج لو ميم سين. دونك غادي ناخدو إذا 8 ديال الاحتمالات كاين، وغادي نخرجو منهم فقط الاحتمالات اللي غادي تكون فيها أ فوا بي فوا أ فوا سي و بي فوا سي لو ميم سين. إذا بلوس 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 موان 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 بلوس بلوس موان موان بلوس بلوس موان موان. دونك موان بلوس موان بلوس موان بلوس موان بلوس. إذا بالنسبة كل حالة غادي نحددو إشارة أ فوا سي ونحددو إشارة بي فوا سي. أ فوا سي، أ فوا سي هذا بوزيتيف هذا نيجاتيف، إذا غتعطينا نيجاتيف. بي فوا سي كذلك نيجاتيف. إذا ها لو ميم سين. هاد الحالة فاش يكون أ بوزيتيف بي بوزيتيف سي نيجاتيف، إذا هادو عندهم لو ميم سين. أ فوا سي بوزيتيف بي فوا سي بوزيتيف. حتى هاد الحالة هنايا أ فوا سي، أ فوا سي نيجاتيف، بي فوا سي بوزيتيف. أ فوا سي بوزيتيف بي فوا سي نيجاتيف. أ فوا سي بوزيتيف بي فوا سي نيجاتيف. أ فوا سي نيجاتيف بي فوا سي بوزيتيف. أ فوا سي بوزيتيف بي فوا سي بوزيتيف. أ فوا سي نيجاتيف بي فوا سي نيجاتيف. إذا وقتاش عندنا لي ميم سين غادي نشوفو نقلبو الحالات اللي عندنا لي ميم سين. إذا هنا ميم سين، هنا ميم سين، هنايا ميم سين وهنا ميم سين. إذا 4 د الحالات اللي كتكون عندنا هاد أ فوا سي و بي فوا سي عندهم لي ميم سين. إذا هما هادو. إذا لأن السؤال حدد أ و بي و سي لي سيني ديالهم. إذا فاش تكون أ بوزيتيف بي بوزيتيف سي نيجاتيف، إذا هادو عندهم لو ميم سين. عاوتاني هاد الحالة كلهم بوزيتيف، هنا كلهم نيجاتيف، هنا جوج نيجاتيف واحد بوزيتيف. إذا فوالا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس. دونك بلا هاد لو طابلو هذا راه سي تري ديفيسيل باش ندرسو الاحتمالات. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 29. Trouver le signe de chacun des nombres suivants. إذا هنا غادي نطبقو لامبير et le pair. غادي نحسبو عدد لي سينيمو. إذا هنا عندنا موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 إتسيتيرا حتى ل 100 موان 2019. يعني شحال عندنا من سينيمو؟ إذا عندنا 2019 سينيمو و 2019 شنو هو؟
دونك سي ان نومبر امبير، يعني انه لو ريزولتا ديال هاد لو برودوي غادي يكون نيجاتيف. داكوغ، نيجاتيف. علاش؟ لان العدد ديال لي سيني موان هو امبير، بحال مثلا 5 و 7 و 9 ايتترا. هنايا لو نومبر دي سيني موان عاوتاني عندنا موان 2 موان 4 موان 6 حتى لموان 100. اذا شحال عندنا ديال لي سيني موان؟ 50. عندنا 50 سيني موان. لي نومبر بير هنا غادي نمشيو موان 2 موان 4 حتى ناقص 98 ناقص 100. اذا شحال عندنا ديال لي سيني موان؟ دونك 50. اذا عندنا 50 سيني موان، يعني هنايا عندي 50 ديال لي موان، وبما ان عندنا 50 ديال لي موان فالريزولتا غتكون بوزيتيف سون كالكولي. داكوغ، سون كالكولي. الا بغيتي تكالكولي تما غتبقى. دونك غادي نمشيو. دونك فوالا هادشي اللي عندنا. دونك هنايا حاولنا ندرسو لي سيني ديال لي نومبر. هاد لا سيونس كنعتبرها انا تري امبورطونط بالنسبه لهاد لا لوسون. فوالا، جو فو ريميرسي.